بدون اي مقدمات خلينا ندخل على المقطع. Police, open up. What do you want? We just want to talk. Do you have a warrant? No, but just come outside. We want to talk with you. I don't want to talk. How many of you are there? There's two of us, sir. Go then, talk to each other. في بداية الجولة طقطق على وجه خويه، وجه حصان، ما ادري ايش. خلص لين يخلص. في اصوات هنا. لين يخلص. في اصوات عليك لين يخلص. يا اصوات زادت يا حبيبي. طبيعي. تحملنا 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 لما فزنا. عمرك ساكت، ساكت لانك سبك. سابق. انت ساكت لاني فزت عليك. لانك سبك. برنامج لأنك سبك. محترم. خلاص يا اخي، لا يرتفع ضغطه بعدين يطير ذا، ترى النار. اه صح، منطاد هو. يدبون. فواز، اي شيء اي شيء يضحك، يقول لك هذا اغرب رد في التاريخ. يا مرحبا فيكم. طبعا انتهى الشوط الاول بتقدم نادي الاهلي 2-1. خلونا نشوف تحب الاهداف. الاهلي شكلك. لان امك. تكفى، شنو ذا؟ شنو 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 الاكل بالميكرويف؟ البدر كطلعته. يا عيال، انا اموت في شيء اسمه بنات صغار كذا، عمر 3 سنوات، 4 سنوات، 5 سنوات. وانا بزر ادخل جوجل واكتب اسمي عشان اشوف صورتي. والله من جد يا اخي، ليش صدق كنا كلنا نسوي كذا؟ انا اتوقع كلنا، ما في اكتب اسمي ادور عني ما حصل نفسي. وجودي وجودي انا نفودي وجودي. Mais um de fé no meu axé. شوف كان ريشه. Quem me vinga da mandinga. الحين كنا ذا شايف مع Mais um de مفاتيح. fé no meu axé, não vou dizer quem é. والله يا ساتر يا ساتر، ركام ال memes. مسكين، والله مسكين، يقول ما شربت وهي في يده. خاطر. ايش جهاد فاهم؟ والله لعل ابوي يحبه. يا القاهر القلب، ما ايش ذا؟ قال شو الدكتورة؟ قال انا مخرج عن بعد. قال لي وشو؟ قال يقول مخرج عن بعد. قال ايه مشى. قال شو؟ مسكين، شوف الله، تسليك تسليك. حياك الله، وش متقابلين في market؟ هذا معسل تفاحتين، سكر نملة انت. والله معليش، تو مسوي لنا شاي كني لحسة جدار بدون طعام. شيك مركز عازف. شوف الغطاء، كنا نضرب هوكي. ايش ذب على كل شيء، اقول لك قسم بالله. سلام، انت تصور ولا تصلي الفجر؟ حاط قدامي شجر قناص انا. Richard, I just smashed your phone. صعب الفقاعة. يا الله الله يا لا لا، احب ذي المقاطع قسم بالله، ما ادري ليش بس تضحكني. والله كثير على النبي، هو قال لي اكلت بروتين كثير. انت اكلت بروتين جاهز؟ والله تقدر، والله معلم. يلا بشويش بشويش، لا تفلتها محمد فجأة. انا اشوف انك ما تفلتها فجأة والله. ايوه، لا تفلت فجأة، صح والله. What are you doing, buddy? No, go back over there. Go. شو ذا؟ ايش في؟ ايش في؟ Damn, Daniel. What the fuck wrong with you? I'm on that good cushion, that good cushion. حلو حلو حلو. What the fuck we can find? القهوة والشاي يا ولد. ما نبي قهوة ولا نبي شاي. هذا رهيب رهيب. نبي شيء يبرد على قلوبنا. نبغى مرطبات من شركة أحمد حمد القصيبي وأخوانه. نبغى ميراندا برتقال لك في كل الأحوال، ونبغى ميراندا حمضيات مجلب الأمنيات. الله. وإذا حصل بينهم ميراندا فراولة على الطاولة. أسمع. يا حظ بو صغير. عاش عاش. ضب ذا مو قطو. يا اخوان، تتوقعون ليش سموا الاخطبوط اخطبوط؟ قديمة كلكم تعرفونها، خلاص ما يحتاج اقولها، اضحكوا بس وصلوا على النبي. ولو هنا يا اخوان، يا اخوان يقول لكم في واحد راح يشتري ساعة لقيها غالية، اخذ 5 دقائق. هذه والله انها حلوة، واني اتحداكم كلكم. فخامة متربي على الأصول، فخامة اللي يقول. بروح مع صديقي. اكيد البيت. تكفى بطلع شوي بس. لا. تكفى شوي بس، الله يوفقك. هذا وش ذا؟ وش هذا؟ طول عبود طول. تجيك الخدامة تصحيك. عبودي يلا قوم مدرسة. طفي اللمبة. يلا يا عبودي يلا، سويتوا حليب سويتوا اندومي. وبس الى هنا انتهى مقطع لهذا اليوم، اتمنى انكم ما تنسون من لايك والاشتراك، والسلام عليكم. ترى خلص المقطع، خلاص خلص، نبي نوصل المقطع بس 8 دقايق، خلاص للحين قاعد ما تسمع سالفتي الخايسة.